جابر كيف حالك يا جابر؟ الحمد لله. جابر، شاهدني، انظر لي. طلع. أيوة. عليه مو على الكاميرا. جابر، أبوك بياخذ الحكم في سوريا؟ بيصير رئيس؟ لا، لا يريد، لا، لا يريد، ما، لا أريد. لا تظن؟ لا، لا تريد؟ لا أريد. ليش؟ لأنه بده يغير العالم. وبده يغير العالم؟ سيمنع كل نص المواد الغذائية. يا الله، سوف تمنع جميع هذه المواد فضيحة أكثر من سوق الحراج أنا. مثل إيش بيمنع؟ مثل إيش؟ يعني صامولي بيسمن، بيسوي لك كرش، ما بيمنعوا الشامبو، لازم يعني تتغسل بصابون. ويعني السكر، السكر، العجين، الشاي. كيف تعيش؟ كيف تعيش يا جابر؟ بوزة جالاكسي. إيه. كيف تعيش إذا منع هذه؟ لا أعلم. ما تعلم. عندك يعني مشان هيك مشاركة أنت ما بدك يا رئيس. جابر؟ كله سمعتك إنك منشق. أنت منشق؟ نعم. منشق عن ماذا؟ عن الشيخ عدنان. كلام كبير يا شيخ. منشق عن الشيخ عدنان؟ ليش؟ ليش؟ لأنه بيقعد على الكرسي، وبشار عنده متفجرات، وعنده أسلحة، وعنده دبابات، وعنده طيارات. أيوة. وعنده صواريخ. أما الشيخ ما بيقعد إلا على الكرسي، قوموا حماة، قوموا درعا، اطلعوا حماة، اطلعوا من درعا، اطلعوا. ما عنده شيء. أما بشار بيحط المدفعية، طا، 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 تروح نص سوريا. أما الشيخ بيقعد على الكرسي، يا قوموا اقتلوا اذبحوا اطلقوا سلموه للأمن، أعطوهم فلوس، أعطوهم 100 ليرة. شو هذا؟ الرجال بيقعد بيروح بيحارب بيحسب، ما بيروح بيقعد على الكرسي بيقول يا مسلمون قوموا إن سوريا تقتل، إنها تذبح، إنها تفجر. قوم أنت روح على سوريا وجاهد، مو تقعد على الكرسي تقول والله بشار أحسن منك، بيقعد على ما بيقعد على الكرسي وطا طا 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 أحسن منك، بتقعد أنت هيك قوموا كلوا لا وبيقوم كمان أحيانا. وانتصروا. كيف بدهم ينتصروا وأنت قاعد على الكرسي؟ اطلعوا قوموا، شو أنت كيف بدهم ينتصروا وأنت قاعد هيك على الكرسي؟ لا بيقوم أحيانا يا جابر. إيه بيقوم. إيه بيقوم ويقعد. شلون بيقوم؟ بيقوم بيروح على سوريا بيعد؟ لا بيقوم. لا، لا. بيقوم بيحكي. الشيخ أبو يمان قصده إنه الشيخ هو قاعد على الكرسي بيقوم وبيوقف، صح ولا؟ إيه بيقوم بيبكي، بيحطوا له مقطع الناس عم يذبح، بيبكي بيقول اطلعوا وبيوقف. إيه شو هذا؟ هذا مستحيل سوريا تنتصر هيك إذا انتهت. يعني هذا اللي دعاك للانشقاق؟ طبعا. طيب ووصلت الآن بصف مين؟ لا بشار ولا هذا. بالنص. ولا حيادي بس يعني. عند مع الثوار. طيب أنا أدعوكم يا مشاهدينا أنكم تصيروا بصف جابر. يعني أسس له حزب لحاله، لا مع العرعور ولا مع بشار.